بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو تقديم بعض الأدوية الأكثر استعمالا في المستشفيات. اليوم رايحين نقدموا الأدوية الأكثر استعمالا في المستشفيات. رايحين نبدو مثلا بالسيفاسيدال. هنا بالسيفاسيدال وهو كل دواء كاين DCI لا dénomination commune internationale auquel le NC c'est le nom commercial. DCI c'est céfazoline, NC c'est céfacidal. نقدروا نلقوا في الأقسام السيفاسيدال، نقدروا نلقوا كلافورون، نقدروا نلقوا سيبرولون. سا ديبون لو ميدسان واش راهو يطلب، ولا بيني ولا امبي ولا موكسينين. سا ديبون لو ميدسان واش راه يطلب كوم انتيبيوتيك. لهنا لي زونتيبيوتيك جينيرالمون عندهم اون انترامسكولار ولا انترافينوز، يعني في العضله او في الوريد. لهنا رايحين نشوفوا باللي كاين سباسفون. لو سباسفون جينيرالمون سي ان انتي سباسموديك، كاين فيه الاسم دي سي لو فلوروغليسينول، ولا ان سي سي السباسفون. السباسفون عندها انترامسكولار وانترافينوز. لهنا ثنا نقدروا نلقوا لاسبيجيك. لاسبيجيك 500 ملغ. L'aspégique 500 mg, c'est un antipyrétique ou anti-antalgique, c'est-à-dire يهبط الحمى en cas تكون الحمى طالعة hyperthermie، وكذلك ينحي الألم. نعدوه en intraveineuse ولا intramusculaire. الأدوية هذوما اللي نقدروا نلقوا فيهم كما نقولوا سو فورم دو بودر، هذوما رانا نخلطوهم بالسيروم. وكاين أدوية بريباري ساجين ما نخلطوهمش، نعدوهم مباشرة كيما لاسبيجيك والسيفاسيدال انتيبيوتيك رايحين نخلطوهم بالسيروم صالي ولا باللو سولفون 5 سي سي. اما سباسفون راهو ساجي نعدوهم مباشره. الديكلوفيناك 75 ملغ. 75 ملغ ديكلوفيناك، ولو نون كوميرسيال سي الفولتارين. نعدوها اونيكمون اون انترا ميسكولار في العضله فقط. السوليميدرول لهنا هنا كاتبين الاسم الثاني دي سي نتاعها ونون كوميرسيال. نقدروا نلقوا السوليميدرول 20 ملغ، ونقدروا نلقوا 40 ملغ، ونقدروا نلقوا 80 ملغ، ونقدروا نلقوا 120 ملغ. السوليميدرول سي نعدوها جينيرالمون في لي زاليرجي، الالتهابات، في لي زيديم دي كويك، في لي شوك انافيلاكتيك en complément de l'adrénaline، c'est-à-dire نعدلوا l'adrénaline وبعدها نقدروا نعدلوا السوليميدرول ولا السوليميدرول avec l'adrénaline. aussi نقدروا رايحين كيما رانا نشوفوا هنا الهيدروكورتيزون. الهيدروكورتيزون وهو الاتش اتش سي، نعدلوه ثاني انترافينوز ولا انترامسكولار dans les insuffisances sérénales aiguës. لازانتاك ولا الرانيتيدين نعدوهم جينيرالمون في لي زولسير غاستريك ولا لي زولسير جيجينال، تتعدى الانترامسكولار وانترافينوز. الموبرال ولا اللوماك، لوماكس في الفلو غاسترو اوزوفاجيان RGO، ولا في لاسيديتي دو ليستوما، تتعدى الانترامسكولار وانترافينوز. لو بريمبيرون اوسي نقدروا نعدوها انترامسكولار وانترا veineuse lente, c'est-à-dire نعدلوها lentement pour éviter les états de choc. Les prémpérons نعدلوها généralement في le nausée، في le vomissement. L'azilix aussi تتعدل en intramusculaire ou intraveineuse lente، de préférence du lié يعني رايحين نخلطوا الكمية هذه ب 2 سي سي دو سيروم صالي ولا 4 سي سي ونعدلوها لونطمون انترافينوز. المفعول نتاع اللازيليكس هذه المفعول تاعها ستان فيريتيك، يهبط لا طونسيون ارتريال اون كا ثاني دانسيفيزونس رينال، يقدر يعاوننا يخرج لي زورين انسي كو في لي زودام رايحين يعدلوا لازيليكس. جينيرالمون عنده دي زيفي مليح ياسر، سان ديوريتيك. لهنا البروفينيد نعدلوها جينيرالمون، البروفينيد في لي سان انتي انفلاماتوار نعدلوها جينيرالمون في اللومبارغو اكسيتيرا، تتعدى الانترا ميسكولار.
لهنا رايحين نشوفوا لا جونتاميسين. لا جونتاميسين سي ان انتيبيوتيك جينيرالمون لي ميدسان يعطوها في لي انفيكسيون urinaires, في لي زوندوكارديت, l'infection méninge, insuffisance osseo-articulaire, ainsi que dans le prophylaxie de les infections post-opératoires en chirurgie. نلاحظوا باللي في الجراحة عادة الجراحين يمدوا الجونتا 80 ولا 40 المريض pour éviter les infections post-opératoires. Bien sûr ما نفوتوش فيها 7 أيام ولا 8 أيام هذا الجونتا هذا pour éviter le problème rénal. الريابال تتعدل جينيرالمون الريابال انترافينوز لونت دوليي نخلطها بالسيروم ولا انترا ميسكولير ما تعدلش اونيفيدي pour éviter les complications نتاعها تتعدل سوا في السيروم سوا انتراميسكولير سوا نخلطوها بالسيروم ونعدلوها لونتمون. لا نورو ادرينالين نعطوها في ديسفونكسيون فونتريكولير غوش ولا في لي انفراكتيس دو ميوكارد ولا دون لي انسيفيزونس كورونير ايغو. البريكانيل جينيرالمون نعطوها في لي تريتمون سيمبتوماتيك دو لازم نعطوها في لي زازماتيك سو كوتاني جينيرالمون نعطوها سو كوتاني ولا انترا فينوز. لهنا سي لا فيسيرالجين سامبل. لا فيسيرالجين سامبل نقدروها انترا فينوز ونقدروا نمدوها انترا ميسكولير جينيرالمون دون لي سبازم. الديسينون ولا لي تمثيلات جينيرالمون ثاني نمدوها في اون كا لو مالاد يكون عنده دي سينيمون ولا كذا نقدروا نمدوا له الديسينون ولا لي تمثيلات ولا لا فيتامين كا سان ايموستاتيك. الذي جي 30 جينيرالمون في الناس اللي عندهم ايبوغليسيمي يعطوهم جينيرالمون جي 30 سواء يعطوها لهم انترافينوز سواء يشربوها بارفوا بيفابل. هذوما اللي رانا نلاحظوا فيهم هنا سي سون دي زيليكتروليت جينيرالمون سي البوتاسيوم الصوديوم الكالسيوم والمغنيسيوم. هذوما جينيرالمون عندهم دون دي بيرفيزيون عندهم في السيروم ما نعدهمش اون انترافينوز ديريكت نعدهم جينيرالمون في لا بيرفيزيون في السيروم ستادير يعدوا المفعول تاعهم كونفينابلومون. رايحين ثنا كما الكوردارون سي ان تريتمون دو لا تاكيكاردي. لي جوبريل في لا تاكيكاردي اوسي. لوكسين في ليبو تونسيون ارتريال ستادير كا واحد يكون عنده هيبرتونسيون ارتريال يعطيه طبيب لوكسين باش يهبط له لا تونسيون ارتريال. L'Ovinox عندنا من 02 04 06 08. L'Ovinox c'est la prophylactique de la maladie thromboembolique veineuse en chirurgie, généralement en chirurgie. Valium c'est la prévention des convulsions. Valium نعطوهم prévention de convulsions en cas de طفل صغير تكون عنده لا تمبيراتور طالعه هيبرتيرمي يقدر الميدسان يعطيه ا تيتر بريفونتيف الفاليوم بور ايفيتي باش الطفل هذاك ما يعدلش دي كونفيسيون يولي ايبيليبتيك. هذوما جينيرالمون بعد الادويه مازال انا اون كا ليكزولوكاين 1% 2% رانا عندهم في لا بيرفيزيون جامي ليكزولوكاين 1 et 2% عندهم اونيفيدي عندهم دون لا بيرفيزيون بور ايفيتي لي زيتا دو شوك. رغم هاد الدويات هذه ورغم الدرس هذا وكل شيء نعدو لي ميديكامون افيك بريسكريبسيون ميديكال افيك اوردونونس بوصفه طبيه. والحاجه اللي ما نعرفوهاش نقدروا نسقسوا الطبيب اللي معنا ولا نسقسوا لي زانفيرمي لي بلو زونسيان. نتمنوا الدرس ينال اعجابكم. لا تنسونا بجيم كومونتير وبارطاج. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.